هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا التقني لاستبدال شاشة LCD لجهاز HFA 617. في هذا الدليل سنأخذكم خطوة بخطوة خلال عملية استبدال الشاشة. لنبدأ. التشخيص المجاني. قبل البدء بعملية الاستبدال نقدم لكم خدمة التشخيص المجاني. يمكنكم التواصل معنا عبر الهاتف أو زيارة مركزنا للتأكد من أن المشكلة فعلا تتعلق بالشاشة. استلام الجهاز من المنزل. إذا كنتم مشغولين ولا تستطيعون زيارة مركز الخدمة يمكننا استلام جهازكم من منزلكم. كل ما عليكم فعله هو حجز موعد معنا وسنقوم بالباقي. الأدوات المطلوبة. ستحتاجون إلى بعض الأدوات الأساسية مثل مفك براغي، أداة لفتح الشاشة، وقطعة قماش ناعمة. تأكدوا من وجود كل الأدوات قبل البدء. إيقاف تشغيل الجهاز. قبل أي شيء تأكدوا من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل البطارية إذا أمكن. هذا لضمان سلامتكم وسلامة الجهاز. إزالة الغلاف الخارجي. باستخدام مفك البراغي قوموا بإزالة البراغي الموجودة حول الجهاز. تأكدوا من وضعها في مكان آمن لتسهيل عملية إعادة التركيب. فتح الجهاز. استخدموا أداة فتح الشاشة بحذر لفتح الجهاز. ابدأوا من الزوايا وتجنبوا الضغط الزائد حتى لا تتسببوا في تلف المكونات الداخلية. فصل الشاشة القديمة. بعد فتح الجهاز ستجدون الشاشة القديمة متصلة بكابل. قوموا بفصل هذا الكابل بعناية. تركيب الشاشة الجديدة. خذوا الشاشة الجديدة وقوموا بتوصيلها بنفس الطريقة التي فصلتم بها الشاشة القديمة. تأكدوا من أن كل شيء متصل بإحكام. إعادة تجميع الجهاز. بعد التحقق من توصيل الشاشة بشكل صحيح قوموا بإعادة تجميع الجهاز. اتبعوا الخطوات بالعكس وركبوا البراغي بإحكام. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من التجميع قوموا بتشغيل الجهاز للتحقق من أن الشاشة تعمل بشكل صحيح. إذا كانت هناك أي مشاكل لا تترددوا في الاتصال بنا. تقدير التكلفة. نضمن لكم تقدير تكلفة معقول قبل البدء في عملية الإصلاح. عند استلام الجهاز سنقوم بإعلامكم بالتكاليف المتوقعة. باتباع هذه الخطوات يمكنكم استبدال شاشة LCD لجهاز HFA 617 بكل سهولة. إذا كنتم بحاجة إلى أي مساعدة إضافية لا تترددوا في التواصل معنا. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.